السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نحول الذرة لسناك رائع بثلاث نكهات مختلفة. حيكون شي كتير مميز لتقدموه لعيلتكم ولضيوفكم بالشكل وبالطعم كمان. حنعمل الذرة الكريمية بالجبنة بثلاث نكهات مختلفة بطريقة كتير سهلة وسريعة. أول شي بنبدأ بتدويب 3 ملاعق كبار من الزبدة بمقلاية تكون شوي غميقة أو كبيرة شوي، يعني حتى تحمل معنا كمية الذرة اللي بدنا نستعملها بعدين. بس تدوب الزبدة بشكل كامل بدنا نضيف عليهم 6 أكواب من الذرة. بنحاول نصفيهم من المي قد ما فينا، وبدنا نقلي الذرة شوي مع الزبدة. الذرة المستعملة بهيدا الفيديو هي ذرة معلبة مصفية من المي تاعيتا، والكمية بتكفي لست أشخاص، يعني بتناسب إذا جاي ضيوف عنا أو عيلة بتتكون من عدة أفراد، فكمية كبيرة كرمال هيك فيكن تقسموها بالنص أو تستعملوا تلت الكمية تتكفي لشخصين أو لثلاث أشخاص حسب الرغبة. وهلأ بدنا نضيف عليهم 3/4 كوب من المي، وبدنا نتركن تقريبا 5 دقايق ل10 دقايق على نار متوسطة، أو حتى تبلش تنشف المي عنا، يعني يدوب يضل شوية مي من تحت. إذا تركنا فيها كتير مي منصير بس بدنا نضيف الجبنة والمي بيصيروا لحالن وما بيصيروا بيعلقوا بحبات الذرة، فما بدنا يكون فيها دوب مي شوي من تحت. وهلأ بدنا نضيف عليهم 6 ملاعق كبار جبنة كريمية قابلة للدهن. بنضيف أول شي 3 وبنخلط، بنتضوق وبنرجع بنضيف الباقي. ممكن نحتاج أقل شوي، ممكن أكتر شوي حسب الحاجة. دغري بيبين عليكم إنه إسا ناقصنا، لأنه بيكونوا إسا حبات الذرة ما اخدين كتير لون مع الجبنة، فمنضيف على التذوق. وكمان ما منضيف ملح على الذرة لأنه الجبنة هي مملحة، فما بدنا إياها تطلع مالحة كتير معنا. يعني عنا هون كمعيار لكل كوب من الذرة استعملنا ملعقة كبيرة من الجبنة الكريمية. هيدا في حال انتو بدكم تعملوا كمية أقل. النار بدها تكون هادية بس نضيف الجبنة، ومنضلنا منضيف للكمية المطلوبة حتى نوصل للقوام الكريمي. هون استعملت 6 ملاعق كبار من الجبنة، نحصل على القوام الكريمي ومنوقف، بتصير جاهزة للتقديم. هلأ كرمال النكهات قسمت الخليط لثلاثة أقسام كرمال يكون عنا 3 نكهات. دغري منشتغل هن وساخنين. أول شي بدنا نضيف نكهة الجبنة. عنا هون نكهة الجبنة أو بودرة الجبنة أو بهار الجبنة حسب المحل كيف بيسميها. منضيف ملعقة كبيرة ومنخلطها مع الذرة هي وسخنة. بعرف في كتير ناس ما بفضلوا يعملوا هيك نكهات جديدة وأشكال جديدة بالبيت وما بيحبوا هالأشياء. أنا برأيي الخاص إنه بالبيت نحنا بنرفضها، بس برا البيت بناكلها بكميات كتير كبيرة من المطاعم وبالأكلات الجاهزة. فليش تما نعملها بالبيت بكمية نحنا عارفين كيف عم نضيفها وبمكونات منعرف جودتها، وكمان ما بنعملها كتير بشكل يومي، بنعملها مرة كل مدري قديش للعيلة وللضيوف. النكهة التانية هي بهار أو نكهة أو بودرة الكاتشب، كمان من عند العطار منجيبها، صارت متوفرة بشكل كبير. بس منضيف نصف كمية بودرة الجبنة، يعني نصف ملعقة كبيرة مش ملعقة كبيرة، لأنه هي بتعطي لون قوي ونكهة قوية. في حال انتو تضوقتوا عبالكم تضيفوا أكتر فيكم تضيفوا حسب الرغبة. وهيك بس تنخلطن نحطن بصحون التقديم دغري مباشرة هن وسخنين. وللي ما متوفر عنده أي نكهات فيه يقدمها سادة، كتير طيبة هي وسادة كمان. طعمة الجبنة والقوام الكريمي اللي فيها جدا رائع، وحنحط عليها كمان هيك إضافة حلوة من فوق حتعطيها قرمشة وحتعطيها طعم كتير طيب. سناك الذرة الكريمي بتقدم ساخن، وفي حال ضل عنا كمية منرجع نسخنها منحطها على نار كتير هادية ومنضيف شوية مي عليها حتى ترجع كريمية، وبتتقدم مباشرة هي وسخنة. طريقة كتير سهلة وسريعة وعن جد طعم كتير طيب وشكل كتير حلو للتقديم. والنكهة الكريمية السادة حطيت عليها من فوق تشيبس مطحون خشن، عطى إضافة رائعة وقرمشة رائعة، طعم كتير طيب. كتير بنصحكن تجربوها مع التشيبس المطحون. وفيكن لزينة من فوق تحطوا عرانيس الذرة الصغيرة أو البيبي كورن مثل ما حطيتها من فوق، أو قطعة زبدة صغيرة كمان على الوجه هي وسخنة مباشرة. وهيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. إن شاء الله تكون عجبتكن. صحتين وهنا.